السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير على خير. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت لكم بواحد الاقتراح جديد، واحد les nems بالخضره كيجيو ما شاء الله عليهم. جربوهم وردوا عليا الخبار، راهم واعرين كيجيو وساهلين، والمكونات يعني في اي بيت كاينين، غير ما تعكزوش عليهم ونوضوا ديروهم. بسم الله نبدا الفيديو ديالي معاكم. هنايا عندي هاد الخضرة هادي ديال التعمار باش غنعمر. عندي les choux اللي هو كنصايبو به الكسكسو، وعندي واحد البوروه، وعندي واحد ثلاثة ديال القرعات، وعندي جوج خيزوات. هادو هما باش غنعمر هاد les nems هادو، راه كيجيو واعرين. الا قلت لكم واعرين ثقوا بيا. المهم les choux كنقردوها، هانتوما كتشوفوا كنقردو وكنحيد له هذاك الراس ديالو، هذاك الراس القاصح حيدته له وكنقردو رقيق، كنقردو رقيق وكنديرو في المقله باش نشحرو. المهم ها نتوما معايا تشوفوا الطريقة، ما ربما نوصل لكمش بالكلام ديالي، نوصل لكم بالصورة. المهم دابا بعد ما نقردو خيزو غنحكو طويل، والقرعه غنحكها طويلة، والبورو حتى هو غنقطعو رقيق كيما قطعت les choux. هاد les choux انا ما عرفتوش شنو كيقولوا له، ولكن انا عارفاه ب les choux المكور اللي كنديروا به الكسكسو، عارفاه ب les choux وبالمكور. البورو حتى هي غنقطعها كما قطعت les choux صافي. وانا بقاو معايا. راه كيجيو واعرين، يعني راه اقتراح بسيط وفي متناول الجميع، يعني كلشي يدير البريوات، كلشي يدير مقادير بسيطة. يعني انا ما كنعقدش الامور، هذاك الشيء اللي عندي في الدار كنخدم به، ويعني كلشي كيجي زوين. دابا القرعة غنحكها وغنحك خيزو وغنديرهم يتشحروا غير بمليحه وشوية د البزار وزويته. دابا بعد ما قطعتهم، يعني خيزو والقرعه حكيتهم، و les choux والبورو قطعتهم، وغنزيد معاهم طريف ديال الدجاج انا اللي بغيت نزيدو حتى هو، غنقردو صغير وغنديرو حتى هو يتشحر معاهم. وما انا كنخدم غير بالخضره، هاد الطريف ديال الدجاج بغيت نزيدو يعني اختياري، اللي بغات تزيدو تزيدو، اللي ما بغاش تزيدو بلاش. دابا درت شوية ديال البزار ومليحه وزويته وغنديرهم يتشحروا. دابا بعد ما كيتشحروا الخضرة كتطلق الماء ديالها، يعني كيبقاو يتشحروا حتى كتبان لك الخضرة يعني نشفات من الماء، ما كيبقاش فيها الماء نهائيا. الخضرة كتبقى تطلق الماء وانت كتدي فيها وتجيبي حتى كتنشف من الماء. ها هي بعد ما نشفات من الماء. دابا غنزيد عليها قزبر ومعدنوس، وغنزيد عليها شوية ديال الموتزاريلا والشعريه الصينية، الشعرية الصينية ديال الروز، هاد الشعرية هادي ديال الروز صافي. وكنبدا ندي فيها ونجيب حتى كتشرب هذيك الشعرية، هذيك كتنسجم مع هذيك الخضرة. وكنزيد عليها الفرماج، كنخليها تبرد شوية وعاد كنعمر بها. دابا هنايا وجدت الورقة ديالي، غنقسمها على 4. انا قسمتها بهادي ديال البيتزا، ما عنديش المقص، اللي عنده المقص يخدم به. صافي غندخل هادوك اللي ما غنخدمش بيهم، غنردهم للبلاستيك ديالهم باش ما تنشفش، واللي غنخدم بها غنخليها حدايا. المهم كتقطعوا الورقة الجناب ديالها اللي كتكون ناشفة كتقطع ليها. صافي وكنبدا نخدم بها. نتوما كتشوفوا دابا هادوك اللي ما غنخدمش بهم نديرهم في بلاستيكه باش ما ينشفوش. وانا راه ما كنلصقها ما حتى شي حاجة، ما كندير لا بيض لا طحين، راسها كتلصق. دابا كندير العمارة اللي بغيت انا، بغيت كثيرة كندير كثيرة، بغيت شوية الحجم اللي بغيت. صافي وكنبدا كنطويهم. هانتوما كتشوفوا. صافي ما كنلصق حتى بشي حاجة، لا بيض لا طحين. صافي هما كيلصقوا راسهم ملي كتكون الورقة باقا جديدة، هما كيلصقوا راسهم. ملي كتكون الورقة ناشفة وقديمة عاد كتستعملي الطحين ولا كتستعملي البيض باش كتجمعي الجناب ديالها. دابا لا، ما حد الورقة باقا جديدة، يعني ما هي لاصقه راسها، ما تحتاجيش عاد تبقاي ديري لها البيض ولا شي حاجة. المهم هانتوما كتشوفوا الطيات، انا درت لها طي يعني ساهله ماهله، ما كتحتاجيش التركيز ولا شي حاجة. دابا هنا بعد ما طويتهم كندخلهم للفران، ما كندهنهم لا بزيت لا حتى شي حاجة. صافي كيدخلوا للفران باش ما كتجيش فيهم هذيك اليدام. وانا ما كنقليش البريوات، لا بريوات لا سيجار ما كنقليهمش، كندخلهم للفران. وهذا درت معكم اليوم العصير ديال الليمون والفريز. الليمون ما عصرتوش، طحنته، حيدت له القشرة ديالو وحيدت له العظام ديالو وطحنته وزدت عليه الفريز، حيت الا عصرت الليمون ما يعطينيش هذيك الكمية اللي بغيت انايا. اللهم حيدت له القشرة وحيدت له العظام ديالو ودرته في الكاس، طحنته وزدت عليه الفريز. ودابا السكر حسب اللي كياخد السكر كتير كيدير سكر كتير، اللي ما كياخدوش كيخليه غير هكا. ايوا هادو هما البريوات بعد ما طابو، هانتوما كتشوفوا ما دهنتهم ما حتى شي حاجة، وراهم جاو زويونين وتحمروا وذهبوا. صافي وحيدتهم من الفران، راهم ما كيتفرقعوا ما حتى شي حاجة، كيف ما حطيتيهم في الطاوه كتخرجيهم. وهذا هو العصير، هانتوما كتشوفوا يعني راه جا زوين وخاتر. هنا راه كانت ادنات المغرب. ايوا كنتمنى هذا الاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتقبلوا عليا. هانتوما راه كيجيو زويونين يعني، وهاد السيجار اللي درت راه في متناول الجميع، يعني راه كنحط لكم غير الساهل، ما كنعقدش الامور، يعني اي وحده ديرهم. هانتوما راه كيجيو معلكين من داخل. ايوا حتى الفيديو اخر ان شاء الله.